سبيل الدموع. الحمد لله الذي نصر على عباده نعمه وارسل اليهم رسلا وانزل عليهم كتبا يدعوهم الى جواله في دار السلام. ومن يرد الله ان يهديه يشرح صدره للاسلام، ومن يرد ان يضله يجعل صدره ضيقا حرجا. فسبحان من افاض على خلقه النعمه وكتب على نفسه الرحمه وانزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، ورفع لمن اهتم به وامن بمتشابهه في مراق السعاده درجات، ووضع فخره على من اعرض عنه وابتغى الهدى من غيره وجعله في دركات الذكر متولجا. فانه الذكر الحكيم والنبأ العظيم والصراط المستقيم وحبل الله المتين المجيد هو بينه وبين عباده وعبده الذي من استمسك به فاز ونجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا مثيل له ولا شبيه له، شهادة من أصبح قلبه بالإيمان بالله وأسمائه وصفاته ممتلئا. وأشهد أن سيدنا ورسولنا ومولانا محمدا عبده ورسوله خيرته من أمته وأمينه على وحيه وسفيره بينه وبين عباده، أرسله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى به إلى أقوم الطرق وأوضح الصدور وبصر به من العمى وأرشد به من الغي. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد الله حتى أتاه اليقين وجزاه الله خير الجزاء صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس وحبوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ميراث الحسنات، عليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل. عليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب ينكر، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.